Donc, le cas des oiseaux, pour l'adaptation de vol, l'aile emplumée caractérisée par une réduction du nombre des métacarpiens et des phalanges. Le brichet, donc toujours Rasma le brichet, il est très important. Le brichet est une lame lame osseuse perpendiculaire au sternum permet l'insertion des muscles pectoraux incisionnant les ailes. Donc, le volume, la masse générale du corps d'oiseau, le brichet comporte 15%. Les os sont généralement creux et foncés des cloisons. Présenter des sacs aériens qui pénétrant dans les os permet de diminuer la masse corporelle et aider l'oiseau à obtenir l'énorme quantité d'oxygène nécessaire au vol. هنا عندنا des dessins. Donc un squelette d'oiseau en regardant ici le brichet, le sternum, le calviole, caractère, donc les vertèbres de le queue, une crâne, un bec, donc les mains, doigts, etc. Donc les composants de squelette d'oiseau. Ici, l'os d'oiseau est creux et cloisonné. Donc on a dit que l'os d'oiseau est creux, donc moujouef, ou fait des cloisons. Donc هنا les الناس التقنيين اللي باش يصوبوا واحد لافيون، باش يصوبوا طياره، بداو التقنيه ديال لي زيل اللي دايرين في الطياره راه بحال لي زيل ديال الوازو، بحال لي اوس ديال الوازو، نفس لو كاركتير، نفس لو سيستيم بلوتو، نفس لو سيستيم. كتشوفوا ان لي زيل ديال الطياره كلهم مجوفين من الداخل بحال اللي عند لي زيل ديال الوازو. دونك دابا باش ان خلاو الطياره حاليا كطير بديك لا فورم بحال لي وازو. Et on a fini. Donc un petit résumé très court et très vite. Je m'excuse. Donc Célina. مازال بغيت نتأكد من واحد الحاجة إلا كان ممكن. مرحبا. دابا لي كابيلير ايريان واش كيكون فيهم كتوقع فيهم لانسبيراسيون ولا ليكسبيراسيون؟ L'inspiration ou l'expiration. غتوقع فيهم l'expiration. وقبل شنو كيوقع؟ قبل كانت لانسبيراسيون. لا دخل الهواء، فاش كيدخل الهواء كنقولوا انسبيراسيون، وفاش كيخرج كنقولوا اكسبيراسيون. دونك في الاول كانت انسبيراسيون، دخل الهواء اللي ساك بوستيريور، من بعد لي ساك بوستيريور غيخرج لنا الهواء من لي ساك بوستيريور. اون فوا كيخرج الهواء كتسمى اكسبيراسيون. دونك غادي يخرج من لي ساك بوستيريور وغادي يمشي للبارابرونش. من بعد لي بارابرونش غادي يصيفطوه عاوتاني لي كابيلير ايريان. باش غيصيفطوه للكابيلير ايريان غادي تسمى انسبيراسيون. انسبيراسيون 2. دونك من البارابرونش للكابيلير ايريان كتكون اكسبيراسيون. كتكون اكسبيراسيون. عندي لا من اتوندي دابا كيجيوني دي سين. قلنا فاش كيتوقع لي ساك ايريان غتوقع لهم الكونتراكسيون، غادي يصيفطونا لوكسيجين. لوكسيجين غيصيفطوه لي بارابرونش ياك. هنا وقعت اكسبيراسيون. من بعد غادي يجيو تكون واحد لانسبيراسيون من لي ساك انتيريور، لي ساك اونتيريور. دونك لي ساك اونتيريور شنو غيديروا؟ غادي يجيبوا لنا داك لو سون اللي كاين في البارابرونش وغيديوه لنا
لي بارا وي داك لو سون اللي كاين في البارابرونش وغيديوه لنا لي ساك اونتيريور. واش فهمتي؟ دابا من البارابرونش سنجبد لك لا شيما، سنجبد لك لا شيما سين. دونك هادي هي لا شيما، غنوليو نديرو واحد ليكسبليكاسيون لهاد لا شيما كيما بالدارجه هاد المره. دونك كتوقع ليكسبيراسيون، كتوقع لنا سنجيب واحد السهم. دونك كتوقع لنا اكسبيراسيون هنا في هاد البلاصه هادي. هنايا غادي توقع لنا انسبيراسيون بلوتو، انسبيراسيون غادي يدخل الهواء لي ساك بوستيريور. لي ساك بوستيريور غتوقع لهم لا ديلاتاسيون، غادي يتمددوا. من بعد هاد لي ساك بوستيريور غتوقع لهم عاوتاني غتوقع لهم عاوتاني بريسيون، غتوقع لهم بمعنى كونتراكسيون، يعني غيوليو يتقلصوا. فاش غيتقلصوا داك الهواء اللي فيهم غادي يخرج يمشي للبارابرونش ياك. فاش غيخرج داك الهواء اللي بارابرونش فوقاش ذكرنا حنا قلنا بان لي كابيلير ايغيان، لي كابيلير ايغيان كتوقع فيهم ليماتوز، لوكسيجيناسيون ديال الاير، لوكسيجيناسيون كتوقع بمعنى. دونك ليماتوز كتوقع في لي ساك ايغيان. من بعد لا بارابرونش اللي وقعات اكسبيراسيون، دابا غادي توقع انسبيراسيون. لير اللي كاين في البارابرونش غادي يشدوه لي ساك بوست اونتيريور، غادي يجبدوه عندهم لي ساك وي غيجبدوه عندهم، غتوقع انسبيراسيون. ديك الساعات غنسميوها انسبيراسيون 2. او ديجا كتوقع لي ساك اونتيريور غتوقع لهم ديلاتاسيون، حيت انا كيجبد الهواء دونك غادي يعمر، دونك الفوليوم غادي يكبر، دونك كتسمى ديلاتاسيون، دونك تمديد. من بعد غادي توقع ليهم هاد لي ساك اونتيريور غتوقع ليهم كونتراكسيون، غادي يوليو عاوتاني يتقلصوا. فاش غيتقلصوا غادي ينخفض الحجم ديالهم وغادي يخرجوا داك الهواء اللي عندهم وغادي يصيفطوه لبرا. هنا كنقولوا وقعات انسبيراسيون 2. انسبيراسيون 2 وي ها هي هنا السهم. انا غادي نولي نخرجوا السهم هنايا غتولي هنا، غادي تخرج من هنا. هنا راه دخل، دونك لا دخل من هنا مشى لي ساك بوستيريور، داز لي بارابرونش ولا رجع لي ساك اونتيريور، ومن لي ساك اونتيريور خرج لبرا. صافي فهمت. دونك دابا فهمتي، انت دخلتي لي ساك اونتيريور بحال حتى هما واحد لو كامل لي كا ديال لانسبيراسيون اكسبيراسيون. انا بديت من لانسبيراسيون 1 وبقيت غادا وصلت حتى لانسبيراسيون 1 ما كملتش. ما يعني لا فان هي ليكسبيراسيون 2. لا فان هي ليكسبيراسيون 2. وقلنا بينا راه ديجا قلت واحد لو تيرم وشرحته، قلت لك بان لو سونس ديال لير اوني ديريكسيونيل، ما غيرجعش منين خرج، ما غيرجعش منين دخل. دونك راه دخل من هاد البلاصه صافي داز وغادي يولي يخرج عاوتاني من بلاصه واحده. ديجا راه هادي الرسم، هاد الرسم هذا اللي كتشوفوا هنا راه هو نفسه هذا، راه هو نفسه هذا، راه هو نفسه هذا. هادشي راه كيوقع في واحد او ميم طون، ولكن هو شرح لكمش كيفاش غادي توقع لانسبيراسيون، كيفاش توقع ليكسبيراسيون اون دو سيكل. باش ما تقولش راه هذا كاين بوحدو وهذا راه بوحدو وهذا راه بوحدو، هذا راه هو هذا، راه هو هذا، راه هو هذا. غير ندخل ليغ من هاد البلاصه، بدلوا هاد الطير، دونك دخل ليغ من هنا. وي دخل من مشى للبارابرونش. من البارابرونش فاش غيخرج كيتسمى اكسبيراسيون، وغادي توليو يشدوه لي ساك اونتيريور غتسمى اكس انسبيراسيون، وغيوليو لي ساك اونتيريور يخرجوه وغتسمى اكسبيراسيون. دونك هنا اون بارل دو لا ريسبيراسيون دو سيكل. هنا كامل ساعات صافي غنهضروا على لو ميكانيزم فونتيلاتوار. كنهضروا على الميكانيزم، لو ميكانيك فونتيلاتوار او الميكانيزم هو طريقه كيفاش كيدير لا ريسبيراسيون هذا لانيمال. ولكن البلاصه من غادي يدخل الهواء نفسه منين غادي يخرج، غير ما غاديش يتلاقى مع
واحد داخل وواحد خارج، فهمتي كيفاش؟ اييه. شكرا. مرحبا مرحبا. صافي ما بقى حتى شي كيستيون؟ لا كلشي مفهوم، الله يجازيك بخير، شكرا. مرحبا، الله يوفقكم. مرحبا. شكرا بزاف. مرحبا شكراً. والله يوفقكم.